ابو بكر مرحبا بك، مرحبا بمستمعي موزيك اف ام. بالفعل نحبوا نقدموا جديد بالنسبه للمعطيات المتوفره لحد الان. نعرفوا انه ثم تكتم كبير من الاوساط الامنيه والعسكريه بخصوص هويه الاشخاص سواء اللي ماتوا والا اللي تم القاء القبض عليه، لكن ما يمكن التاكيد عليه حسب مصادر اخذيناها انه يتعلق الامر بزوج وفيات تقريبا. المجموعه هذه اللي كانت يعني اللي هزمت البارح الجيش في منطقه طلاب من معتمديه بير علي بخليفه، اعمارهم تتراوح بين 21 و 27 سنه. زوز توفوا في عمليه المواجهه العسكريه اللي دامت اخر الليل، وعمليه الخمسه بتاع الصباح تم التاكد نهائيا من نجاح العمليه وتم تنشيط المنطقه. الاشخاص هذوما قلنا بين 21 و 27 سنه، زوز منهم موجودين حاليا في يعني في الطب الشرعي في المستشفى الجامعي لحبيب بورقيبه، في حين ان الشخص الثالث الموقوف عمره 21 سنه. تقول المصادر انه المجموعه هذه معروفه بالانتماء الى مجموعه مسلحه وانها كانت من مجموعه سليمان. نشير حاجه اخرى انه بالنسبه للموقوف تم نقله الى تونس العاصمه طبعا للتحقيق معه فيه وللتعرف على نوايا المجموعه هذه. طيب فتحي بوجناح، المصادر اللي قالتوا انهم يمكن تابعين لمجموعه سليمان، هل هي مصادر امنيه؟ ابو بكر نجم نقول انه مصادر امنيه، ونجم نقول لك هنا زاد ان الاطراف هذه معروفه امنيا، يعني حتى البارح تحاولت فرقه من الشرطه العلميه من اجل رفع بصمات، لكن بعد التعرف على اشخاص وهويه المجموعه قالوا انهم هذا من الاشخاص معروفون امنيا، وانهم يعني بتهمه الانتماء الى مجموعه مسلحه، وانهم يكونوا من جماعه مجموعه سليمان تقريبا. ابو بكر هذه هي المعطيات المتوفره حتى الان. اذا زوز متوفين موجودين حاليا في الطب الشرعي بالمستشفى الجامعي لحبيب بورقيبه في صفاقس، وواحد تم نقله الى تونس العاصمه عمره 21 سنه. وبطبيعه الحال المعلومه اخرى اللي وصلتنا انه الشبان الثلاثه من منطقه سيدي علي بن عون. شكرا، بارك الله فيك، يعطيك صحه. مراسلنا فتحي بوجناح من صفاقس. هذه